دابا راه كتشي ان شاء الله غادي نبداو لا فورماسيون ديالنا، حيت عندنا التزامات اخرى مع المواعيد ان شاء الله اخرى من بعد. خاص ضروري نبداو ان شاء الله. غنحاولوا ما يمكن نسجلوا هذا التكوين هذا، اننا نبارطاجيوه مع الاخوان اللي ما قدروش يحضروا معنا. الوغ غادي نبارطاجي معكم ان شاء الله ليكرون. بارطاجي ليكرون واضح مزيان. الوغ كيف ما كتشوفوا هذا هو الحساب، هذا هو الحساب ديال اي واحد كيدخل الباك اوفيس ديالو. ملي كيدخل كيكليك على الحساب ديال التريدين كيطيح في هذه لاباج هذه. هنا ما غنشوفوش، ما غنهضروش على الباك اوفيس كله، ولكن غنهضروا على داكشي اللي كيخصنا لا فورماسيون ديال اليوم ان شاء الله. الوغ الحاجه اللي خصنا نعرفوها سي كو خصني ضروري نربط الحساب ديالي مع واحد الواليت خارجيه ديالي باش يمكن لي نحول يعني البيتكوين الارباح ديالي يمكن نحولها. ضروري نربط هذا الحساب ديال اوميغا برو مع واحد الواليت ديال بينونس. بالنسبه للاخوان الاخوات اللي ما تعرفوش يكريو حساب بينونس، يمكن لك دير سور يوتيوب كري كونت بينونس، ولا انشاء محفظه في بينونس، ولا بلونغلي دير باي لغه وغيعطيها لك. دير بالدارجه راه يعطيك كيفاش تكري الحساب ديالك في المنصه ديال بينونس، ولا كوين باز، ولا تروس واليت، يعني اي منصه من المنصات. حنا كننصحوا بينونس اللي سيكوريزي ويعني عملي، وهي اللي غادي نشوفوا منها اليوم كيفاش يمكن لنا ناخذوا يعني رقم المحفظه ديالنا. قبل ما نمشيو نشوفوا بينونس كيفاش يمكن لي بعدا نبدل، ولا كيفاش نقدر نبدل هذه المعلومات هذه. وهنا اللي غادي نقول لكم غنمشيو للبروفايل، وعندنا فيو ماي بروفايل. غنحاول ما يمكن نمشي شويه باش لا بلوبار يتبعوا معنا. هنا كما كتلاحظوا عندنا هنايا واحد الكريون بحال موديفي. الوغ كنديروا موديفي، وكيف ما كتشوفوا هنايا معلومات كيكونوا عامه، ولكن المهم عندنا هنايا الشاهد هو انه عندنا هنايا البيتكوين. هذا هو الرقم المحفظه اللي خصني نكتبو باش يمكن لي يعني نتوصل بالارباح ديالي ملي غنبغي نخرج. الوغ هذا الرقم هذا ملي غنجيبو، وشنو هو هذا الرقم هذا وشنو كيعني لي انا؟ كيف ما قلت لكم كل واحد فينا خصو يكون عنده محفظه ديالو خاصه اللي كاينه سواء في بينونس سواء في احد المنصات، منصه من المنصات اللي موجوده. الوغ هنايا هذا مثلا حساب بينونس اللي ديجا كرييتو. كما قلت لكم اليوم ما غنشوفوش كيفاش نكرييو حساب بينونس. هو سهل جدا، فيه شويه ديال لي كونفيرماسيون. داكشي يمكن لكم تتبعوا الخطوات من شي فيديو في اليوتيوب، وغادي كل واحد يتبع الخطوات بالضبط غادي يقدر يعني ينشا الحساب ديالو بدون اي مشكل. حنا اليوم غنهضروا على يعني باش نخرجوا الفلوس ديال اوميغا برو لان ما غنلقاوهمش في يوتيوب، ولكن بالنسبه لبينونس يكونوا اكيد ان كاين بزاف ديال لي فيديو اللي يقدروا يعطيونا كيفاش نشئوا حساب ديال ولا نشئوا والد ديالنا في المنصه ديال بينونس. الوغ هنا كيف ما كتشوفوا في الصفحه الرئيسيه الا كليكيت مثلا هنايا غادي يعطيني بورتفوي. ملي كنمشي للبورتفوي كنمشي نكليكي على في دونسومبل، بورتفوي في دونسومبل دي بورتفوي. الوغ كيجي هنايا كيعطيني واحد الريكاب ديال داكشي اللي خرج في اللي دخلت اللي عندي في البورتفوي ديالي. بيان سور هذا الحساب هذا ما فيه صفر. وهنا كاين عندنا واحد البوطون صفر ديبو. الوغ هنا خصني ضروري ندخل لهنايا باش يمكن ليا نعرف شنو هو الرقم ديال الواليت ديالي. نكليكي على ديبو وغادي نكليكي على ديبوزي دي كريبتو. الوغ بارفوا الانسان ملي تيكليكي على بورتفوي و ديبوزي دي كريبتو كيطيح ديريكتومون هنا في فيات. الوغ الا تحتي هنا في فيات ما غاديش تلقى النيميرو ديال البي تي سي ديالك ديال الواليت. خاصك ضروري تعاود تكليكي هنا في فوب كريبتو، عاد كيبان لك الرقم ديال الواليت ديالك. ولاحظوا مزيان هنا كاين بزاف الاختيارات،
خاصكم تردوا البال بانه الاختيار اللي هو مسيليكسيوني هو بي تي سي. الوغ ملي تيكون بي تي سي هو اللي مسيليكسيوني، الواليت اللي خصنا نكوبيو هو هذا، سواء انا كنسيليكسيوني وكندير كوبي، سواء عندنا هنايا ديجا هاد ليكون هادي هي كتقراو دابا كوبي لادريس، يعني كنكليكي هنايا كوبي لادريس كيعطيني ادريس كوبي. صافي دابا لادريس عندي انا في البريس بابي ديالي، يمكن لي نمشي لاوميغا برو، لو باك اوفيس ديالي اوميغا برو، ونكوليها في المكان المناسب اللي هو هذا. الوغ هنا كنحيد هادي وكندير بيان سور بالنسبه للناس اللي ما عمرهم داروا شي واليت، غتكون عندهم هذا المكان خاوي بحال كونفيرت باسورد، بحال سكايب اي ديالي، واحد لو شون اللي هو خاوي، واحد المكان ديال الكتابه اللي هو خاوي. كنكولي، كنجي مثلا هنايا كنحيد وغادي ندير كونترول في ولا كولي، كنكليكي هنايا كنقول كولي، كيتكولا عندي هذاك الرقم ديال المحفظه ديالي. اشنو خصني ندير دابا؟ خصني ندير ضروري ترانزاكشن باسورد، يعني ثلاثه الحوايج ما خصهمش يخطاونا، ما حنا باقي مع اوميغا برو، هو اللوغين ديالنا، الباسورد ديالنا، والترانزاكشن باسورد. ما يمكنش ندير اي حاجه في الحساب ديال اوميغا برو اللي ما عنديش ترانزاكشن باسورد. يعني اللوغين والباسورد كيدخلوني جوست للباك اوفيس، ولكن باش يمكن لي ندير جميع التغييرات في الباك اوفيس خاصني ضروري من ترانزاكشن باسورد. يعني هنا كندير ترانزاكشن باسورد، كندير سابميت، ملي كندير سابميت شنو تيعطيني؟ كيصيفط هو واحد الاوتو، يعني لا فيريفيكاسيون ديال الاو تي بي، كيصيفطها لينا الايميل ديالنا. يعني خص يكون عندي دائما الاكسي للايميل، وكنقل هذاك الرقم اللي كيصيفطوه ليا كنقلو هنا في داك يعني كتجيني واحد الصفحه واحده اخرى، ما غاديش ندير هذا الشيء دابا. كتجيني واحد كيقول لي فيريفي الاو تي بي في الايميل ديالك، اوتوماتيكمون كنمشي كنلقى داك النيميرو كنقول اوكي سي بون. هل يعني المحفظه ديالي او الوالد ديالي ولات لي الباك اوفيس ديال اوميغا برو. هذه المرحله الاولى ضروريه جدا، اللي ما يمكنلكش انت فيها كيقول لك سحب الفلوس، ولكن فين غتسحبهم؟ فين غتصيفطهم؟ خاصك ضروري لواحد المحفظه اللي هي خارجيه. المرحله الاولى هي هذه. قلنا نكريو كونت في بينونس، غنمشيو لليوتيوب غنديرو كري كونت بينونس، يعطيني كاع لي فيديو اللي كاين بزاف الفيديو، كنختار فيديو كنتبع لي زيتاب، كنكري في 10 دقائق ولا كنكريت الكونت ديال بينونس. كندخل الاوميغا برو وكنجي البروفايل هنايا، بروفايل ولا بيان سور كاينه من هنايا، مي نمشيو حنا دايما من هنايا بروفايل، فيو ماي بروفايل. كنطيح في هاد لاباج هادي وكنكليكي هنايا في هاد لو كريون اللي كاين على اليمين، اوتوماتيكمون باش يمكن لي ندخل لهاد لاباج اللي نقدر نحدد فيها ولا نكتب فيها الرقم ديال الوالد ديالي. الوغ هذه قلنا المرحله الاولى. المرحله الثانيه هو انني خصني نكون عارف، يعني انا غنرجع للداشبورد، خصني نكون كنشوف بانه عندي ارباح. الوغ شنو هما الارباح اللي يمكن لي نخرجهم؟ يمكن لي نخرج الارباح ديال اي واليت، يمكن لي نخرج الارباح ديال الكامباوندين واليت. الارباح اللي كيكونوا في الباسيف واليت ما يمكنليش نخرجهم. علاش؟ لان هادو هما الارباح اللي كيبقاو يعني كيديبلوكاو شيئا فشيئا، يعني تيبقاو ديك 30% اللي كتبقى مبلوكيه في الباك اوفيس. وبالنسبه للديبوزيت واليت، كاين الناس اللي مثلا تيبغيو يديروا الابجريد، هنا يمكن ليه يدوز، حنا نشوف كيفاش يمكن لنا ندوزو يعني من الاي واليت ولا الكومباوند واليت ندوزو للديبوزيت واليت. الوغ كلشي عندنا في هاد الجوج هادو، ترانزاكشن وترانسفير. غادي نبداو بالكومباوند واليت، يعني شي واحد اللي بغى يخرج الارباح ديالو كاريمون الواليت ديالو الخارجيه اللي هي في بينونس. اول حاجه خصو يديرها هو انه خصو يمشي للترانسفير، كليكي على ترانسفير اللي كاينه هنايا تحت من ترانزاكشن. الوغ نكليكي على ترانسفير. شنو كان يبان لنا هنايا؟ كيبان لنا بان عندي واحد لا سيليكسيون ديال الباكيج. علاش كاينين هاد السيليكسيون الباكيج؟ كاين الناس اللي هما في نفس الحساب ديالهم ديال اوميغا برو شاري ثلاثه الباقات، يعني شاري الباقه مثلا ديال 0.03 الاول و 0.005 و 0.01. الوغ هنا تيقول لك انت بغيتي تخرج الارباح ديالك من اي كومباوند واليت، واش ديال هاد الباقه هادي ولا الثانيه ولا الثالثه. داكشي تيكون عندي هنايا ثلاثه ديال، يعني تيكون عندنا واحد كيما كنسميوها لا زون دو سيليكسيون، واحد الاختيار اللي يمكن لي نختار الباقه اللي بغيت نخرج منها انايا هاد الارباح ديالي. الوغ اون فوا كنختار تيقول لي هنا شنو هو المبلغ اللي يمكن لي نخرجه. الوغ هنا بيان سور هادشي اللي كيبان لي هنا ما يمكنش لي نخرجه، يعني اقل حاجه يمكن لك تخرجها من الكومباوند واليت هي 0.003.
هي اقل حاجه بالنسبه باش تدوز مثلا من الايواليت اللي غيجي معنا، باش تدوز من الايواليت للديبوز خص هو اقل حاجه هو 0.001. ولكن باش تخرج الفلوس ديالك يعني المحفظه الخارجيه خاصك ضروري يكون عندك 0.003 اقل مبلغ تقدر تخرج. الوغ هنا كتشوف تعطيك هنا الباكيج ديالك البالونس شحال فيه، وهنا كتختار تقدر تخرج كلشي، تقدر تخرج غير واحد المبلغ من داكشي اللي عندك. مثلا سيبوزون شي واحد عنده 0.0 2 3، الوغ يقدر يجي هنا يكتب 0.0 2 3، يقدر يكتب فقط 0.01. شنو غيبقى عنده في الكومباونديمون؟ غيبقى عنده 0.00 2 3. فهمتي؟ يعني كتخرج انت داكشي اللي بغيتي، ولكن بحجه انك ما تعداش، ما تكتبش مبلغ. ما يمكنش تبدا عندك في الكونت 2000 درهم وبغيت تخرج 3000 درهم، الا عندك 2000 درهم راه تخرج 2000 درهم ولا اقل من 2000 درهم. سي لا ميم شوز هنايا بالنسبه للعمله الرقميه. لو قلنا هذاك المبلغ اللي كيبينونا هنا صافي هو اللي يمكن لي نقدر نخرجو، كنكتب هذا المبلغ اللي بغيت تخرج نكتبو هنايا. ودائما كيف ما قلت قبيله الترانزاكشن باسورد هو اللي غادي نحتاجو يمكن لي نخرجو. كنكتب هنا الترانزاكشن باسورد ديالي وكندير ترونسفير. اون فوا كندير ترونسفير كيعاودوا يصيفطوا لي واحد او تي بي فيريفيكيشن للايميل، يعني واحد الرقم ديال التاكد كيصيفطوه للايميل، وهذاك الرقم خاصني نطابيه حتى هو في ديك البلاصه اللي كيعطيوني. كندير اوكي، كنلقى الفلوس ديالي موجودين باش يخرجوا، باقي ما خرجوش ولكن غير وجدتهم باش انه يمكن لي نخرجهم للواليت الخارجيه. فين الوغ دابا هذه المرحله الثانيه. قلنا المرحله الاولى كرينا كونت بينونس وحددنا الرقم ديال المحفظه ديالنا في الحساب ديالي اللي هي الرقم ديال المحفظه الحساب ديالي اوميغا برو. المرحله الثانيه الا بغيت نخرج من كومباوندين واليت خاصني ضروري ندوز في الاول من ترونسفير. هذه هي المرحله الاولى اللي خصني ندوز من ترونسفير، نوجد الفلوس اللي بغيت نخرج. اون فوا دازت هاد لوبيراسيون مزيان، هاد المرحله دازت مزيان، هنا كنمشي للمرحله الثالثه والاخيره باش يمكن لي نخرج الفلوس للواليت ديالي. كنجي هنايا وكندير ويدراول ريكويست. هذا الاختيار كنكليك على ترانزاكسيون وكنختار الاختيار الثاني ويدراول ريكويست. وهنا كيف ما كتشوفوا عندي جوج ديال الاختيارات، تيقول لي سواء انني نخرج من الاي واليت سواء انني نخرج من الكومباوندين واليت. الوغ هنايا الا شفت ملي كندير اي واليت عندي 0.007، ولكن الا درت الكومباوندين واليت شنو غنلقى صفر. الوغ علاش غنلقى صفر؟ لان هذيك المرحله اللي هضرنا عليها دابا قبل انا ما درتهاش. علاش ما درتهاش؟ لان ما عنديش اقل حاجه اللي هي 0.003. كون كانت عندي نقدروا نديروا. علاش؟ لان يلاه درت السحب ما نعرفش اليوم ولا البارح. مي باش يمكن لك كنا دير داكشي اللي درتيه في الترونسفير هنا، داكشي لوبيراسيون اللي درناها في الترونسفير. مثلا في الترونسفير دوزنا 0.01 2 3. شنو غادي نلقى هنايا؟ غنلقى مكتوب عندي افاليبل بالانس 0.01 2 3، ويمكن لي ديك الساعه حتى انا نخرج داكشي اللي بغيت. الوغ ملي كنقول ليه هنايا شحال بغيت نخرج، نقول له بغيت نخرج 0.01 2 3. شنو كيدير هو؟ تينقص لي فخي، كينقصهم هنايا وكيقول لك شنو غيدوز لعندك الواليت الخارجيه ديالك. هو اللي تيعطيها لك هنايا بروسيديبل اماونت، يعني المبلغ اللي غتوصل به نتايا هو اللي تيكون هنايا. وهنا كيبين لك شنو هما لي فخي اللي غادي يتنقصوا لك من هذاك المبلغ اللي انت اختاريت. هذا هما لي فخي يعني ما غيوصلوش لك، ولكن اللي غيوصلك في المحفظه ديالك هو هنا. وكتقول لي واش بغيتي توصل بالارباح بيتكوين. بيان سور هو اللي كاين، هو الاختيار اللي كاين بيتكوين. وهنا تيعطيك باغ ديفو هذيك الواليت اللي انت ديجا درتيها في الفيو بروفايل ولا ايديت بروفايل، يعني كيعطيك نفس هذاك الرقم اللي درتيه. انت خصنا نتاكدوا مزيان بان هذاك الرقم درنا ليه كوبي كولي، ما كتبناش في يدينا باش ما نغلطوش. نكوبيوه من بينونس ونكوليوه ديريكتومون في الباك اوفيس ديالنا. الوغ هذا الاخر ما كنبدلوش، ما كنقيسوش فيه. كنجي عاوتاني نيشان مره اخرى عندنا علاقه بالترانزاكشن بارول. كندير الترانزاكشن باسورد ديالي، كندير سابميت، كتعاود يوصل لي رساله في الايميل ديالي. كنمشي بالنسبه للرسائل الناس اللي مفرقين في الايميل ديالهم دايرين مثلا نوتيفيكيشن، دايرين فوريوم، دايرين هادو دائما غتلقاو هاد الرساله ديال اوميغا برو كتوصلك في نوتيفيكيشن، ما كتوصلكش لا بواط دو ريسبسيون ديالك اللي هي عاديه، مي كتوصلك في النوتيفيكيشن. هي غير ملاحظه باش الناس ما يبقاوش يقلبوا على الميل. فين كاين هادشي كله بعدا خاص النهار الاول اللي انت جاك الرساله
تقدر الرساله النهار الاول جاتك مثلا داز السبام، خاصك تمشي لذاك الرساله ديال اوميغا برو دير ليها يعني اعتبر هذه الرساله هذه انها ماشي سبام، نون سبام، باش تبقاو الرسائل ديال اوميغا برو يجيوك في لا بواد دو ريسيبسيون ويجيوك في النوتيفيكيشن، ما يبقاوش يجيوك دائما سبام، سينو ديما ما غتلقاهمش، غتبقى تقول راه ما كيوصلنيش رساله. الوغ ديما خص الانسان يفيريفي في السبام الا ما لقاش هاد النوتيفيكاسيون، غير ملاحظه بينا. الوغ قلنا هنايا كنديروا الترانزاكشن باسورد ديالنا، كنديروا سابميت، ومن بعد كتوصلنا عاوتاني ايميل، كنمشي ذاك الرقم كناخذو كنعاود نكتبو كندير اوكي. وهنا المرحله دازت، يعني الفلوس ديالي راهم في طور يعني الارسال المحفظه. واحد الحاجه اللي خصنا نعرفوها ان في اوميغا برو باش يمكن لك ترسل الفلوس ديالك للمحفظه عندك جوج الحوايج. الا درتي الارسال ديال الفلوس من الاثنين للاربعاء اوتوماتيكمون الفلوس ديالك غادي يكونوا في نهايه الاسبوع، سواء السبت سواء الحد، فهمتي؟ تما غيبانوا عندك في الواليت ديالك. الا درتي الارسال ديال الفلوس من المور لاباس يعني الخميس الجمعه اوتوماتيكمون الفلوس ديالك غيكونوا الاسبوع المقبل. الوغ نحرصوا دائما اننا الا بغينا نديروا الارسال ديال الفلوس ديالنا للواليت الخارجيه ديالنا اوتوماتيكمون نديروها سواء اثنين سواء ثلاث سواء اربعه. يعني هذه ملاحظه مهمه باش يمكن لي نتوصل بهذه الفلوس ديالي في الاخر ديال الاسبوع ماكسيموم السبت ولا الحد في الواليت الخارجيه ديالي. الوغ باش يمكن لي نشوف فين وصل هذا الترونسفير ديالي قبل ما نرجعوا نشوفوا الواليت، غنشوفوا كيفاش يمكن لي نتابع هذا الترونسفير ديالي فين وصل. الوغ غنمشي هنايا الواليت وغنمشي كنكليكي على واليت، كنمشي نكليكي على كومباوندين واليت. الوغ هنا كنلقى بانه عندي كريدي اوتبوت فوقاش خرجتو ها هي هادي دي بي كومباوندين انتريست في هاد لاطات هادي، كيعطيني لو مونطون شحال خرجت. سي اكزاكتومون سا. كيعطيني هادي، وعندي حاجه اخرى كنمشي للترانزاكشن وكندير ليه ودراول هيستوري. الوغ هنا كيف ما كتشوفوا كاين جوج المرات اللي خرجت من هذا الحساب هذا. خرج واحد المره هذا المبلغ هذا ابروفد يعني داز، والمبلغ اللي درتو البارح جو بونس اليوم لو 20 وي المبلغ اللي درتو البارح هذا لو ترونسفير هذا مازال تيعطيني باندين، يعني راه مازال اون كور. فوقاش غيولي عندي في الواليت الخارجي ديالي اللي هي بينونس، نهار اللي غنشوف ترونسفير دات عطاها ليا وغيولي بلاصه باوندين غيولي عندي ابروفد يعني كونفيرمي، يعني الترونسفير داز 100%. هنا غنكون تاكدت بان غنمشي نقلب في بينونس نلقى ديك الفلوس اللي صيفط راهم كاينين عندي في بينونس. فهمتي؟ الوغ هادو هما كيفاش يمكن لي نتبع يعني الترونسفير ديالي من الباك اوفيس ديال اوميغا برو للحساب الخارجي ديالي. الوغ نشوفوا دابا نفس الطريقه كيف ما هضرنا دابا على الكومباوند واليت، نفس الطريقه يمكن لي نديرها مع الاي واليت، سوف كو في الاي واليت ما كنديرش ديك المرحله الاولى ديال الترونسفير. الترونسفير ما كنديرش في الاي واليت، كنمشي ديريكتومون لهنايا ترانزاكسيون وكندير ويدراو ريكويست وكنلقى الاي واليت كيعطيني المبلغ اللي كاين عندي. الوغ دائما حتى هو باش يمكن لي نخرج خص يكون عندي مينيموم ديال 0.003. الا كان عندي في الاي واليت كيمكن لي نخرجو بدون اي مشكل، وكيتنقص هو منه لي فخي وكيعطيني شنو هو المبلغ اللي غادي نتوصل به هنايا. كندير الترانزاكسيون باسورد نفس لي زيتاب ديال الاخر. الوغ هادشي اللي بغينا نخرجوا فلوسنا من الباك اوفيس ديال اوميغا برو ونصيفطوهم للحساب خارجي اللي هي منصه ديال بينونس كمثال. هنا دابا غنشوفوا الا بغيت ندوز البيتكوين سواء من الاي واليت للديبوزيت واليت، سواء غندوز لشي واحد اخر، يعني معايا شي واحد في لو ريزو، تنقول شي واحد اخر خص شي واحد يكون معايا في لو ريزو، سواء ديسوندون سواء اسوندون، يعني سواء الناس اللي معايا في ليكيب ديالي تحت سواء لي سبونسور ديالي، يعني الابلاين ديالي ولا الابلاين ديال الابلاين ديالي، يعني ليسونسيال خص يكون عندي في لا لين ديالي. ما يمكنش نصيفط مثلا شي واحد اللي هو كروس لاين، يعني داخل انايا مع نعطيو اكزومبل مثلا انا وعلي وعبد الرحيم. الوغ كاين عبد الرحيم وكاين علي على اليمين وكاين على اليسار، انا ما يمكنش لي نصيفط العالي، نقدر نصيفط عبد الرحيم وي، ولكن ما نقدرش نصيفط العالي لان علي il fait pas partie من لو ريزو ديالي، من لا لين ديالي. الوغ يمكن لي نصيفط فقط لا لين ديالي، سواء لا لين ديال لي زاسوندون سواء لا لين ديال لي ديسوندون، سواء الناس اللي فوق مني سواء الناس اللي تحت مني. وهذا باش ندير هذه الطريقه ديال الارسال يمكن لي نمشي للترانزاكشن كنكليكي على فاوند ترانسفير.
الوغ فون ترونسفير شنو عندنا اختيار، عندنا جوج اختيارات. عندنا سيلف هنايا، عندنا سيلف وادر. سيلف صافي بغيت نصيفط راسي، يعني انايا من اي واليت ولا من الكومبوند ديال واليت بغيت نصيفط للديبوزيت واليت. بيان سور هنايا راه ما يمكنش ليا نلقى الفلوس في الكومبوند دي واليت الا ما درتش داك المرحله الاولى ديال الترونسفير. يعني اي حاجه غنخرجها من الكومبوند دي واليت نعرف بان خصني ندير ضروري المرحله الاولى اللي هي ترونسفير، عاد غنلقى الفلوس في الكومبوند دي واليت. الا ما درتش ترونسفير ما يمكنش ليا نتصرف هذوك الفلوس اللي كاين في الكومبوند دي واليت. باش يمكن لي نتصرف فيهم خصني ضروري ندير المرحله الاولى اللي هي ترونسفير. بالنسبه للاي واليت لا، هذه المرحله الاولى ما كايناش ديريكتومون. كنقدر نتحكم في الفلوس ديالي اللي كاين في الاي واليت اللي هما هادو. الوغ ملي كندير هنايا قلنا كنبغي نحول الفلوس مثلا من الاي واليت ولا كومبوند واليت للديبوزيت، كنجي فقط هنايا للترانزاكشن ولا الفاوند ترانسفير، كنطيح في هذا ليكرون هذا. الوغ كنختار هنايا ملي بغيت نصيفط الفلوس باش من الاي واليت لا كومبوند، وهنا تيعطيني الديبوزيت، تيعطيني اختيار واحد اللي هو الديبوزيت واليت. علاش كندير في الديبوزيت واليت؟ باش يمكن لي نشري باقات جديده، مثلا تجمعوا عندي الارباح تجمعت عندي واحد 0.03، انا بغيت نزيد باقه اخرى ديال 0.03، كنجمع دوك الارباح ديالي اللي تجمعوا مثلا من الاي واليت ولا من الكومبوندين. الا بغيت نقيس الارباح ديال لي كوميسيون جورنالير كنحطو في الديبوزيت واليت وكنشري الباقه ديالي باش ندير الابجريد. هادشي اللي بغيت ندير، الابجريد ديال باقه اخرى. الوغ هنا كندير الديبوزيت دائما ترونسفير اماونت، شحال بغيت نصيفط. الترانزاكشن باسورد بيان سور كتبقى دائما في اي عمليه من العمليات كتكون عندي ترانزاكشن، كتكون عندنا ترانزاكشن باسورد. وكندير بروسيد، كيوصلني دائما ميل كنكونفيرمي هذاك الرقم اللي تيوصلني، كندير اوكي صافي الفلوس ديالي راه دازوا للديبوزيت. الديبوزيت كيدوز سيغ بلاص، يعني ما كاينش، ماشي بحال داك الفلوس اللي بغيت نخرجهم من الباك اوفيس ديال اوميغا برو بغيت نصيفطهم للواليت ديال الخارجيه اللي هي بينونس. لا، كيكون عندي من كندير التحويل الداخلي يعني وسط اوميغا برو كيكون عندي سيغ بلاص، كو سوا ليا انايا يعني من الاي واليت للديبوزيت ولا من الكومبوندين للديبوزيت، ولا الا بغيت ندير ترونسفير لشي واحد معايا في لو ريزو كو سوا لتحت ولا الفوق حتى هو كيدوز سيغ بلاص. الوغ الا بغيت ندير شي واحد اخر في لو ريزو شنو كندير؟ كنجي كندير ادر، وكندير هنايا لو يعني اليوزر نيم ديالو، فين اليوزر نيم ديالو. مثلا هنا الا درت هكا غيعطيني بانه راه غنصيفط نوتر كونت ديالي، وغنختار بغيت نصيفط باش باغ كونطخ باش نصيفط انايا الفلوس البيتكوين صافي من الحساب ديالي لحساب اخر، خاص ضروري ندوز من الديبوزيت واليت. يعني انا قلنا الاولى اننا نخرجوا الفلوس ديالنا من الكومباوند واليت ولا من الواليت نصيفطوهم من حساب خارجي اللي هو بينونس. هذا فهمناه وشرحناه مزيان. الحاجه الثانيه بغيت نصيفط الفلوس داخليه، ما كاين حتى شي مشكل، نقدر نصيفط من الاي واليت ولا كومباوند واليت للديبوزيت واليت. ولكن الا بغيت نصيفط الفلوس لشي واحد معايا في الهوريزون، يعني خصني ندوز بجوج مراحل. المرحله الاولى هي انني نصيفط الفلوس ليا، يعني كاع داكشي اللي بغيت نصيفطو، مثلا بغيت نصيفط 0.01 بيتكوين شي واحد، غادي الا كانت عندي في الاي واليت غناخذها من الاي واليت نديرها في الديبوزيت واليت، غتولي عندي في الديبوزيت واليت. عاد غادي نمشي لادر وغادي نكتب اليوزر نيم ديال هذاك السيد اللي بغيت نصيفط ليه. ولكن هنا الاختيار اللي غنلقاه هو الديبوزيت واليت، يعني داكشي اللي حطيته في الديبوزيت واليت غيبان لي هنايا. وديك الساعه نقول لي فين بغيت نصيفط للسيد الاخر، دائما غنصيفط ليه في الديبوزيت واليت، ما يمكنش نصيفط ليه في شي محفظه اخرى. وكندير ترونسفير اماونت، يعني شنو هو المونطون اللي بغيت نصيفط، وترانزاكسيون باسورد. ندير ترانزاكسيون نفس ليتاب، كونفيرمي، كيوصلني ميل، كناخذ داك الارقام اللي وصلوني وكنديرهم في داك في واحد ليكرون اللي غيجي من مور هذا، كندير اوكي اوتوماتيكمون داك البيتكوين تيكون مشى عندي يعني لهذا السيد هذا ولا هذا الشخص اللي بغيت نصيفط ليه، سواء في لو ريزو الفوق ولا في لو ريزو تحت. الوغ هادو هما الطرق اللي كاينين باش يمكن لي نخرج الفلوس، كو سوا في لو ريزو، يعني بغيت نصيفط الفلوس في لو ريزو، كو سوا نخرجهم خارج لو سيت ديال اوميغا برو، المحفظه خارجيه بينونس ولا كوين باز ولا اي منصه من المنصات العالميه اللي كاينين ديال بيتكوين. وتاكدوا الله يخليكم حتى ملي كيكون في منصه كيكونوا بزاف ديال الاخر، تاكدوا دائما بانكم كتسيليكسيونيو البي تي سي. ما غناخذش واحد المحفظه ديال شي عمله واحده اخرى، ولا لا، كناخذ المحفظه اللي كتعامل بالبي تي سي، هي هذه. يكفي انني ندير كوبي هنايا ونكوليوها كيف ما قلنا قبيله
في لا بارتي ديال الموديفيكاسيون ديال ليزانفورماسيون ديال البروفايل ديالنا. الوغ كنتمنى انه هاد المعلومات هادو يكونوا يعني مفيدين. غنحاول ما امكن اننا ناخذوا هاد لا فيديو هادي ونبارطاجيو ان شاء الله معكم في ايام مقبله، حتى الناس اللي ما تمكنش انهم يحضروا معنا اليوم يقدروا انهم يحضروا معنا ان شاء الله مستقبلا. بالنسبه للاخوان اللي كيقولوا بارفوا بالتسعود، بارفوا التسعود شويه قليله في المغرب، ولكن حنا في فرنسا دابا هنا راه عندنا 11 ونص، يعني الا درنا 9 ونص ل 10 غنطيحين مع 12 ونص، غنساليو حتى ل 1 ونص صافي، بلا ما تعول انك تنوض تخدم. الوغ كنتمنى انه الفكره تكون وصلت. الا شي واحد عنده شي سؤال يعني في هذا، دائما في هذا الترونسفير شي حاجه ما بانتش ولا هذه نقدروا نعاودوها يعني فيت في، لان ان شاء الله عندنا التزامات جوست ابخي هاد لا فورماسيون. الوغ سينو الا ما كانش سؤال، تبارك الله عليكم، شكرا على الحضور ديالكم، وكنتمنى انه المعلومه تكون مفيده وتكون وصلت لكم يعني بسلاسه وبطريقه سهله. تبارك الله عليكم، شكرا على الحضور ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله.